السلام عليكم الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم حلول كهربائية سولوسيون إلكتريك. اليوم إن شاء الله غادي نجاوبوا على واحد السؤال يعني بطريقة مبسطة. السؤال كيتطرح بزاف في ميدان الكهرباء، يعني كيتطرح في المقابلات ديال العمل، في لي زونتروتيان دومبوش، يعني في لي كونكور. يعني ديما هذا السؤال هذا يعني ديما كيتطرح في الكهرباء، اللي هو الفرق. شنو هو الفرق بين المحرك التزامني والمحرك اللا تزامني، ولا لا ديفيرونس اونتر لو موتور اسينكرون اي لو موتور سينكرون. كما كتعرفوا الاخوان، فاي موتور او لا محرك كما كان، فالدور ديالو الاساسي الا وهو يحول لنا يعني طاقه كهربائيه الى طاقه ميكانيكيه. يعني حنا كنعطيوه اون اليمونطاسيون الكتريك وهو تعطينا واحد الحركه ديال الدوران. واي محرك فهو تتكون من دو بارتي برينسيبال، اون بارتي فيكس ما كتحرك ما والو وكاينه كتسمى ستاتور، و اون بارتي موبيل هي اللي كدور الوسط، هي اللي كتسمى الروتور. الوغ دابا نرجعوا يعني الفرق بين لو موتور سينكرون اي لو موتور اسينكرون. كما كتشوفوا في هاد لي دو شيما هادو، عندي ان موتور اسينكرون و ان موتور سينكرون. كما قلنا فيهم اون بارتي فيكس هي هادي، وكاينه لا بارتي اللي الوسط هي لا بارتي موبيل، هي اللي كدور اولا اللي كتسمى يعني الروتور. و كما كتلاحظوا ان الفرق الاول اللي كان بين ان موتور سينكرون و ان موتور اسينكرون هي في الكونستركسيون، يعني كيفاش مصاوبين هاد لي موتور بجوج. فبالنسبه لا بارتي فيكس الاخوان اللي هي ستاتور، فكتكون يعني بحال في لي موتور بجوج. كما كتشوفوا كاين ان بوبيناج، يعني واحد 3 ديال لي بوبين كيكونوا في ستاتور ديفازي ب 120 دوغري ايتترا. هاد لي بوبين هادو كيتاليمونطاو بون طونسيون التيرناتيف، يعني سواء بالنسبه للموتور اسينكرون وبالنسبه للموتور سينكرون. يعني لا بارتي فيكس اللي ما كتحركش، يعني بحال بالنسبه لي موتور بجوج، هي عباره عن بوبيناج كتاليمونطا بون طونسيون التيرناتيف. دونك كما قلنا ستاتور بحال بالنسبه لي موتور بجوج، ولكن الفرق اللي كاين في لا بارتي موبيل اي الروتور. فبالنسبه للموتور اسينكرون يعني فيه ان روتور نورمال، يعني ما فيه لا بوبيناج لا والو. اما بالنسبه للموتور سينكرون فهو سي ان روتور بوبين، يعني فيه حتى هو ان بوبيناج، وهذا البوبيناج هذا يعني كيتاليمونطا حتى هو كيتاليمونطا. يعني في الاسينكرون كان اليمونطيو غير ستاتور، اما في السينكرون الاخوان فكان اليمونطيو ستاتور بون طونسيون التيرناتيف، وكان اليمونطيو كذلك يعني لو روتور، يعني هذيك لابارتي اللي كدور حتى هي كنعطيوها لا طونسيون، ولكن اون طونسيون كونتينيو، يعني تيار مستمر، يعني عن طريق واحد لي شاربونات يعني تيكونوا هنا في الروتور، يعني باش تندوزو لاليمونطاسيون للروتور. الفرق الثاني الاخوان كاين في الفونكسيونمون. فبالنسبه للموتور اسينكرون يعني الفونكسيونمون ديالو شنو هو؟ يعني ملي كان اليمونطيو ستاتور ديالنا اون طونسيون التيرناتيف، اش كدير هاد لا طونسيون هادي؟ كتكريي لينا ان شون ماغنيتيك، يعني واحد المجال مغناطيسي. وهذا المجال المغناطيسي هذا يعني كيكون كيدور هذا المجال المغناطيسي، و اشنو كيدير؟ كيخلق واحد لي فورس، يعني في الروتور. هاد لي فورس هادو هما اللي كيدوروا يعني الروتور، وتتكون يعني لا فيتاس باش يعني كيدور الشون ماغنيتيك كتكون كبيره على فيتاس باش كيدور الروتور. يعني ديما تيكون واحد الفرق بيناتهم، واخا ماشي شي فرق كبير، ولكن ديما تيكون واحد الفرق. و يعني كيتسمى الكليسمون، يعني بحال الشون ماغنيتيك تيجليسي شويه بالنسبه للروتور. وهذا الشيء ما كاينش الاخوان في لو موتور سينكرون. فبالنسبه للموتور سينكرون يعني ملي كيتاليمونطا لا فيتاس باش كيدور لو الشون ماغنيتيك هي نيت باش كيدور لو روتور ديالنا، يعني بحال ما تيكونش الفرق. يعني كتساوي اوميغا اس، يعني ديال الشون ماغنيتيك كتساوي اوميغا، يعني ما كاينش الفرق بيناتهم. هذا هو الفرق الثاني اللي كاين. قلنا ان الفرق الاول كاين في الروتور ديال لو موتور اسينكرون هو ان روتور عادي، يعني ما فيه لا بوبيناج لا والو. بالنسبه
لو موتور سينكرون سي ان روتور بوبيني. وكاين الفرق الثاني قلنا في الفونكسيونمون، لا فيتاس دو سينكرونيزم في لو موتور اسينكرون كبيره شويه على لا فيتاس روتوريك، يعني لا فيتاس باش كيدور الروتور. بالنسبه لو موتور سينكرون فلا فيتاس ديال لو شون كتساوي نيت لا فيتاس ديال الروتور. دابا نشوفوا الاخوان الايجابيات والسلبيات ديال كل تيب فهادو. يعني كما قلت لكم قبيله، لو موتور اسينكرون من الايجابيات ديالو انه تري سامبل. يعني لو موتور اسينكرون يعني كنجيبو لاليمونطاسيون ديالنا وكنخدموه نيشان، يعني ممكن اننا نخدموه بان ديماراج ديريكت، يعني وما فيه والو بالنسبه للروتور، يعني كناليمونطيو غير ستاتور. يعني في الفونكسيونمون ساهل في الفونكسيونمون ديالو. هادو من بين لي زافونتاج اللي فيه. وكما قلنا اننا نقدروا نديماريوه ديريكت، يعني نجيبوا لاليمونطاسيون ديالنا ونديماريوه نيشان، ما كنحتاجوا لا كورون كونتينيو لا حتى حاجه. عكس يعني لو موتور سينكرون اللي ضروري خاصك واحد لا سورس دو طونسيون التيرناتيف وواحد لا سورس اخرى ديال لا طونسيون كونتينيو. يعني خاصك واحد الكونفيرتيسور الا بغيتي ديماري هاد النوع ديال لي موتور، ما يمكنش انه يديماري ديريكتومون، يعني ضروري خصك اون اليمونطاسيون التيرناتيف وكذلك اون اليمونطاسيون لي كونتينيو. يعني واحد لافونتاج كاين الاخوان في لو موتور سينكرون اللي كيتستعمل في واحد، يعني واحد لافونتاج اللي فيه هو انه لا فيتاس ديالو كتكون فيكس، يعني ما كتغيرش واخا غيرنا لا شارج ديالو. يعني واخا كنغيروا لا شارج، لا فيتاس باش كيدور الموتور كتكون فيكس، يعني ما كتغيرش. هذاك الشيء علاش كنستعملوه غالبا في يعني في واحد لي زابليكاسيون اللي كتبغي شويه يعني لا بريسيزيون. يعني واحد بحال مثلا كاين دي موتور سينكرون اللي كيتستعملوا في لي زاسونسور مثلا، يعني ديما لا فيتاس خصها تكون فيكس. واخا مثلا لاسونسور تخليه واحد الانسان، يعني تيطلع بنفس لا فيتاس الا دخل ليه 10 الناس مثلا ولا 7 ولا، يعني ما كتبدلش لا فيتاس ديالو. يعني وكيتستعمل كذلك في الاندستري، يعني في واحد الاستعمالات كما قلت لكم خاصه، يعني واخا قليل ولكن كيتستعمل في واحد الاستعمالات اللي كنبغيو فيهم ان لا فيتاس ديالو كتكون فيكس. عكس يعني الموتور اسينكرون، واخا 95% يعني ديال لي موتور اللي كيتستعمل في الاندستريال سو دي موتور اسينكرون، غير هو الاخوان ملي كنبدلو لا شارج لا فيتاس ديالو يعني حتى هي كتغير شويه، كتكون واحد لا فارياسيون حتى في لا فيتاس ديالو ملي كنبدلو لا شارج. يعني و لافونتاج كما قلت لكم اللي مهم بزاف اننا في لو موتور اسينكرون يعني ما معقدش، يعني ونقدروا نديماريوه ديريكت، يعني وكاينه اون سورس داليمونطاسيون يعني التيرناتيف راه كاينه في مشيتي في لوزي، هي باش كنخدموا الموتور اسينكرون. اما بالنسبه للموتور سينكرون ف يعني خاصك اون اليمونطاسيون كونتينيو، يعني ضروري كدير واحد الكونفرتيسور باش تاليمونتي الروتور حتى هو. يعني هذاك الشيء علاش هذا النوع هذا ديال لي ماشين فين كيتستعمل بزاف، كيتستعمل يعني في العكس ماشي في الموتور، كيتستعمل يعني في الجينيراتريس، يعني في لي زالتيرناتور الاخوان حتى هما راه يعني مصوبين بهذه الطريقه هذه، يعني كيكون اون اليمونطاسيون كونتينيو في الروتور وتتكون يعني وتعطينا يعني كنعطيوه لينيرجي ميكانيك، يعني الطاقه الميكانيكيه، وكيعطينا الضوء. هادو يعني هاد الطريقه هذه كتستعمل بزاف في لا برودكسيون ديال لينيرجي الكتريك، يعني في لي زالتيرناتور اللي تيكونوا يعني في لي سونطرال ديال لا برودكسيون دينيرجي الكتريك. يعني في لي موتور تيكون قليل بزاف، ما كتستعملش بزاف. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو الاخوان، كنتمنى انني يعني وصلت لكم الفكره وجاوبت على هذا السؤال هذا ديال لا ديفيرونس اونتر ان موتور اسينكرون اي ان موتور سينكرون. و كما العاده الى عجبكم الفيديو فما تبخلوش علينا بلي جيم او بارطاجيو مع صحابكم باش توصل الفكره يعني
واللي عنده شي سؤال من طبيعة الحال، عنده شي ملاحظة، عنده شي انتقاد بناء، فمرحبا، الباب مفتوح دائما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.